Hi, how are كيفك you? رايق؟ I'm good, and you? اوه تمام. شو اخبارك صباح؟ Ça va, كله يا تمام. يا بدنا Okay, ننطر او خلص بنبلش. مثل ما بدك. فينا ننتظر شوي بعد لأنه they're still adding. هلا عم بيدخل. بندردش انا وياكي. يعني انت باللوك داون قاعده بالبيت ولا عم تزنطي عم تظهري على الشغل؟ ولا شيء بالبيت وبس. بالبيت. كم نفر انتم بالبيت؟ يا يعني لان هون المشكله عم بتصير عند كتار انه نحن وير اول كونفايند مع كل العائله. عم بلاحظها انا انه بده يشتغل الواحد بصير مش قادر. انه صرنا عم exactly, ناخذ كل حدا زاويه بالبيت. exactly كل حدا أوضة. يا There's no other way. يا عم ببعت فويس مسج هذيك المره لكلاينت وزوجي عم بيعطس حدي. بعتك روح خليني اخلص. كان privacy، ما في privacy بالبيت. يا فانا بلشت ريسنتلي عم بروح على المكتب. I'm doing the online sessions من المكتب. فهونيك في برايفسي اكثر وانا بحق لي انه رايحه على العياده مع انه ما بحب سميها عياده بس انه في عياده بيسمحوا لنا نحن. ايه your سو personal space معودة عليها كمان وبتقعدي بتشتغلي. يعني انا زمطت بس انه في كتار ما قادرين. it's a challenge for so many people. واللي سمعته منك انه انتم حطيتوا يعني what are your questions. How do Yes. you want to cope بهالفترة حتى ما ننجن يعني بالحجر المنزلي. And مظبوط. you had a few questions خبرتيني. هلا نطلب من اللي عم بيسمعونا اذا عندهم اسئلة كمان يكتبوها بالchat box. إذا بيضل عنا وقت we will address as many questions as we can. Exactly. So هلا for the newcomers حطينا على our Instagram stories قبل من يومين Q&A session كرمال نسألها لمس دانيا دبيبو كم أسئلة عن الحجر المنزلي و how to cope in general with the lockdown. Yeah. We came up with 6 main questions but I'd like to group them into 4. هلا the first theme that I'd like to call or the first category هن about routine, about motivation and productivity at home during lockdown. Yeah. فقريلك 3 questions هيك على السريع بس to get an idea of what questions answers you'd like to say to these people. Okay. All right. So Okay. the first question would be how do we create a routine and keep up with it? Okay. هلا هذا routine. The second question would be how to get motivated or find an alternative way to talk or to breathe fresh air while stuck at home. وثالث سؤال بيكون I was very productive in the first lockdown, but this time I feel like I can't seem to focus. How to solve this problem? So عنا routine, motivation and productivity. Yeah. Okay. So إذا بنحكي بناخذهم وحدة وحدة. The first question is how to create a routine. وهون اللي عم بيسأل هيدا السؤال حدا كثير ذكي وعارف اللعبة. لأنه to really cope بهيدي الفترة بدنا نخلق روتين. والروتين مرات يعني بنكون قاعدين هيك عم نفكر انه شو بدي اسوي شو بدي اعمل شو بدي كذا. بصير عندنا افكار but these ideas don't materialize. ما من actually بنعمل عليهم شيء. دائما بيقولوا اذا الواحد بده يحقق اي شيء they're better off getting clear about it بانه يكتبوهم. And this is why sometimes لما بنشتغل مع حدا بنقول اعمل schedule اكتبهم be clear about الوقت. يعني what can you do in each time slot. كيف فيك تستفيد من وقتك. هلا هيدا اذا هي اللي عم يسال السؤال يعني محتار من وين بده يبلش يقعد ويشوف what is helpful for me انا صير سوي. يمكن بالايام اللي كنت عم بظهر فيها نحن هلا عم نوفر وقت كوميوتينج عنا صار هالوقت السبير. هولي انا يعني يمكن بالايام العاديه قبل لما كنت اظهر في اشياء ما كثير كنت لحق ساويها. عندي ذا سبير تايم هلا هول شو في ساويهم. يعني انا بعرف الناس اللي عم بيشتغلوا من البيوت كثير عم بيضيعوا وقت.
هم على السوشيال ميديا انه بصير في ملكعه بالبيت وهيك. سو هيدا الروتين يصيروا يقولوا اوكي ناو اي هاف مور تايم، خليني let me construct هيك كذا اكتيفيتي اذا الواحد عم بيشتغل بالبيت، انه خليني اي هاف سبير تايم انه ساوي قبل الظهر اشياء، او حتى بعد ما اخلص شغل or in between باللانش بريك. So we first have to be clear about what is it that we need to include بالروتينز تاعولنا and write it down. بيقولوا لك لما بتحركي انت ايدك انت مع عقلك وتكتبي اشياء على ورق وتصيري تطلع عليها كل يوم، this will شوي help you to get motivated. absolutely. خاصة إذا if you were crossing out، يعني أنت نحن من أول اللوك داون هيديكي وبنقول يا عمي capitalize on self care، نحن تحت كتير ستريس هلا، سو لازم نعمل اشياء لحتى تريحنا psychologically، تريح هالاراوزل اللي فينا. ف let us do الاكتيفيتيز اللي بنعرف انه يمكن بيهدوا لنا الستريس تاعنا. في نحن ناس متعودين عليها كمان. yeah. So خلينا نقول اوكي تبحبح الوقت معي، let me do some meditation الصبح مثلا، let me include it. عم بعمل شاور، بعد الشاور بقعد to meditate after المي السخنه مثلا او شيء. مظبوط. So بنعملهم we create them بشكل انه يكونوا realistic، بس مش انه صير احط كثير على السكجول تاعي وما اقدر اسوي شيء because it is demotivating. So ونسيب وكمان بس not to really a good way اللي عم بيسأل how can I remain motivated، هي انه انا حطيتهم على ورق، صير حط كروس، حط كل وحده بس سويها حط كروس وشوف in the end at the end of the day قديه صرت انا عم بعمل هالايتم اللي على السكجول، كم مره صرت سويتها over the few days. سو هيدي بتخلي شوي هيك الحماس، وسبيشلي اذا بكون عم ركز انا على how these will help me انا كشخص to kickstart them as habits. وبحب بعد شغلة وحدة، سوري عم بقطشك، بس كمان keep the routine، يعني keep our goals للday day to day basis يكونوا rational، مش انه بكب كل شيء بنهار واحد، لا خلينا نكون منطقية هون، انه نعمل a few tasks per day ومش كل شيء، بس اهم شيء نقدر to cross them out اذا خلصناهم، والباقي فينا نأجلهم ل another time. فينا just to be a نزيد bit human. فينا نزيد مع الوقت اشياء اذا لقينا انه ما كفايه. سو هول اللي بنحطهم tentative، فينا نزيد وفينا ننقص. it's all about يعني managing to be realistic مثل ما قلتيها. طيب thank you. I think this is a pretty good answer to the three questions that we spoke about. هلا رابع سؤال بيكون how can I stop using my phone during lockdown؟ هلا I'd like to add something to this question إنه how to stop using my phone a lot وفور قصص ما كتير إنه إلها عازة، مثلا سوشيال ميديا نبقى ساعات عليهم مع إنه we're not being productive أو ما عم نخلص شغلنا على الوقت بهاللوك داون. هلا اذا التليفون صاير addiction، يعني في two ways to stop addictions، يا اما الواحد بيعمل tapering بخفف يا بيقطع فجأة. هلا هي maybe it's not realistic انه to stop using the phone at all، بس في ناس بيعملوا تريكس على حالهم. يعني اذا اللي عم يسأل عنده شغل وما عم بيقدر he can't help it كل الوقت انه عم بيلتهى بالتليفون، خلص لما بيكون في شغل حط التليفون بعيد بغير اوضه لحتى ما يكون كثير accessible. إذ انه يلغي التليفون كومبليتلي من حياته يمكن مش منطق. سو هون بدنا نقول يصير الواحد يقرر انه اوكي انا رح اسمح لحالي اقعد على السوشيال ميديا let's say نص ساعه بس انه let's dangle the carrot، انه اذا بساوي انا هالشغله وهالشغله وهالشغله حاعمل هيدي التريت لحالي واني اقعد على السوشيال ميديا نص ساعه، يحط تايم. سو هون في بده يكون الواحد عنده شوي سيلف ديسيبلين، انه هو بده يكمل، يعني no one will do it for you، بده هو الواحد يكون اخذ القرار انه خلص انا بدي خفف شوي التليفون او الغيه كومبليتلي، يعني حط هيدا على النوتيفيكيشنز اوف، وخلي اذا بيقدر
said هون it's very important إنه نحط ال notifications off لأنه دايما بيضلوا عم يدقدق التليفون ونحن we're very tempted نمسكه دغري بيضلوا حدنا anyways. yeah. نمسكه ونبلش نسحبها 20 minutes 30 minutes يلي هو. يا وهيدا استعمال التليفون صار كثير هابيتشوال، يعني انا كثير بشوف ناس خلص ممسكين بالتليفون كل الوقت. So they will need time to wean themselves off التليفون كل الوقت. يعني it's wiser maybe انه الواحد بس يكون عم يعمل شيء خلص يحطه بعيد، اذا ما عم بيقدر يضبط حاله in distance يقوم ويحطه بعيد، وخليني انا ركز على شغلات مثلا whether عم ياكل او عم يعني عم بيحكي مع العائله او عم بيحضر حتى تي في او كذا. يخصص وقت للتليفون الصبح ظهر المساء، يعني هيك يقسمهم، ما يحرم حاله شيء الواحد ما بده انه يحس حاله isolated، بس انه everything in moderation is good. Exactly. Okay, thank you. يا اهلا. So question number 5. How to ask for space from my family members. Kamien, I'd like to add a small thing here just to rephrase it and say it in a better way. How to politely ask for space from my family members. Yeah. It's a tough call هون، خاصة إذا عم نحكي على عائلة قاعدة بمحل ضيق، إذا البيت ما كبير، يعني إذا في الواحد هيك، إذا البيت مبحبح ولا طابق طابقين، هيدا سبيس فيه الواحد ياخده. بس إيه بعرف بتلبك بتصير إذا realistically ما قادرة آخد سبيس، بس إنه let's say إنه في الواحد ياخد أوضة، and هون I'm not sure about the space اللي بده اياه هيدا الشخص. is it space ما بده يتعاطى بحدا فور لانه بده يشتغل يخلص اشياء، او لانه خلص توتر منهم وصار يعني بده هيدا السبيس. سو اذا الواحد عنده شغل بده we need to announce، يعني انا هلا قبل ما فوت لحتى بدي اقعد اعمل هيدا الكول without interruption I announced، قلت لزوجي بالصالون انا بدي الاوضه نص ساعه بدك تعطيني اياها نص ساعه لان عندي هيدي الكول بدي ساويها. كان عنده شيء قال لي اوكي بس خلص. بس اهم communication هون to communicate your ideas in the right way. ايه so without hurting the other person. إذا space that is required is for good reasons، يعني إيه نقول why we need the space، إنه بدي أشتغل. إذا هي حتى عندها reasons إنه stressed out، كمان هون فيها تقول إنه يا جماعة معلش أنا بدي فوت على أوضتي بدي أعمل شيء and I need this time لإلي. فينا بس نتفق إنه تعطوني هيك ساعة بس لحد ما أخلصها مثلا، تتحجج it's a polite way لحتى اذا هي مضايقه منهم للعائله يعني بس ما بدنا رياليستيك نكون، ما فيها تاخذ سبيس كل النهار ما تشوفهم. تاخذ interrupted space هيك شوي بس to announce it in a kind way انه please I need your cooperation، معلش بدي انا هالساعه اقعد بهيدي الاوضه لان في وضع، ونحكي على هيدا الوضع. نحن هلا يعني كلنا يعني محصورين صرنا. So I'm sure كل افراد العائله بدها اياه هيدا السبيس، بدهم يعملوا اشياء لوحدهم. اكيد. and it's okay الواحد يقول يعني انه معلش انا هيك I need بس اقعد وروق شوي لان موتر مثلا، ما فيها شيء. ايه it's بس all اكيد about expressing your needs. شو بدك بطريقه very polite very هادي انه calmness with a calm voice and بحس يتفاهموا. Yes, okay. I think this is it for family members and space. هلا the last question would be, what are some coping techniques to use at home when you have a loved one at the hospital sick with COVID? يا هيدي شو صعبة، يعني الراس شو بيكون مشغول. so هون يعني two things come to mind. وهي if you are a spiritual person, if you are a religious person, this is a great coping mechanism. لأن هيدي الشغلات مش بإيدنا هلا. so we need divine powers يساعدونا. إذا حدا spiritual هلا بعرف كثير ناس بيصيروا هيك they send out positive energy، بياخذوا هيك and they emit healing energy، يعني بيركزوا كل تفكيرهم على that person انه بده يروق بده يشفى and I'm collecting من اليونيفرس كلها هيدي الانرجي نبعث له اياها.
and they can start sometimes هيك بيقولوا please send your healing energy ل my dad مثلا in the hospital. هلا Yeah. if they are religious فيهم كمان يقعدوا ويصلوا. هيدي it is very powerful and this is research based. اللي عنده هالايمان بالله انه هالاتكال انه انا I خلص سلمتك يا رب شفيه مثلا او شيء. this is very helpful. The other way is انه الواحد يكون عم يعمل هيك سيلف كير لحاله. بهول الاوقات الواحد كثير بيكون مشغول باله معصب قلقان كذا. سو بدنا نخفف هيدا الاراوزل بالجسم اللي بيكون عم بيطلع. سو هون بدنا تعمل استراتيجيز اللي دي ستريس. breathing technique, meditation, yoga، تسمع الميوزك اللي بتهدي. بدنا اكتف اتمتس لحتى نقدر نروق حالنا لنقطعها هالمرحله اذا الواحد ما قادر يعمل شيء. we have to be better لحتى انه نقدر نكمل لان في anticipation، في خوف، في قلق على what is coming. Exactly. يعني try to yeah calm themselves down لأنه they don't have control over the situation. yeah But they yeah have control over themselves. yeah But so yeah. هون هيك بدهم يضلوا هيك to think positive انه it's transitional هلا الا ما يصح الا هون. let's be hopeful يعني. Hopeful. hope never goes out of passion. Exactly. yeah I like. All right. I think this is all we have questions for now. We can take in في كذا سؤال نسأل. هلا كنت عم بتفرج على الأسئلة. في عنا سؤال by Neuroturn سألت can you state few strategies to stop procrastinating for people experiencing hypomania? هاي اوف هيدي بتعرفي هلا كثير الناس قاشط المود تاعهم. سو بالبروكراستينيشن يعني هون الواحد بيكون يعني كبراني براسه الشغلات ما عارف من وين بده يبلش. So for procrastinators عادة بنقول إنه whatever you have chunk them down، قسموهم. writing down كثير بيساعد. So نحطهم هيك على schedule إذا عنا إشياء things to do and we're not starting. اللي بينفع يعني عادة اللي ما عم بياخد initiative بيكون هيك low in energy. فاللي بنعمله عادة إنه we need to play tricks on our bodies. بينفع كثير إنه الواحد يصير يحرك جسمه. put a song an upbeat song ونبلش نرقص وننطنط ونرقص وننطنط. هيدي بتعطينا energy. سو إذا الواحد عمل هيك صف exercise مثلا حتى على يوتيوب هلا كثير دارج التباتا هاي انتنسيتي ورك اوت. سو هيدي بنشوف حدا كوتش عم بيساوي ويلا بنصير بنساوي معه. يعني مرات انا بتطلع عليهم بتعب بكون بعد ما بلشت بس انه يلا. سو هيدي انا لما بحرك جسمي لما بنطنط بصير عندي انرجي بتنشط. سو دغري بدي استفيد من هالستيت دايركتلي. يكون مقرري انه شو بدي بلش انا when I'm as energetic وبلش فيها. يعني نقطع كاتش هيدي الستيت استفيد فيها. البروكراستينيتر كثير بحب يقعد ما نعمل شيء ونضل هيك على نتفليكس. حلوه بس فور هاو لونج يعني. هيدي انا بعملها تريت ات ذا اند اوف ذا داي من بعد ما اكون خلصت مليون شغله. سو اجين دانجل ذا كاروت. بدنا نلعب على حالنا سايكولوجيكلي. fake it till you make. ايه هيدي اللو مود اللي بنفوت فيها كثير بتخلينا نحب نقعد ما نعمل شيء. So we need بدنا نعمل عكسها. whatever the depression asks you to do the opposite. بيطلع الواحد منه. الديبرشن بيقول لك قاعده بتملي ما تعملي شيء. بتقولي ما بدي بدي fight it. ايه exactly. yeah fight it. Nice. yeah I like this. All right, thank you. Next question. What if your work is done on social media and how can you limit your time? إذا شغله سوشيال ميديا نياله ما عنده مشكلة. enjoy it enjoy it. بس إنه كمان too much screen time يعني بده يجرب يعني يفصل شوي ياخد interruptions. هذا screen time باله. نحن أنا متذكر من أول لوك داون كله ويبينارز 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 ويبينار. حسيت ما طلع صار بالارتكلز يحطوا على الزوم فتيج. وانا هلا عم بشتغل كله اونلاين. يعني ايه لما تكوني عم تركزي على سكرين it's very tiring and this is why بعمل interruptions during the day. هيك غير حرك جسمي انا وبالمكتب. يعني بكون عم بروح وبيجي وعم نطلط وعم كذا هيك بس تو interrupt هيدا التركيز على السكرين. لانه جد بمصك بحس الواحد drained by the end of the day. يا سو اللي عنده شغله هيك مشكله. بتذكر حدا سأل كمان انه
طيب شو بدي اعمل اذا ما قادر اظهر انا؟ كيف بدي يعني they're limiting our mobility. هلا انا يعني كثير من جماعه اللي بيحبوا البلكون بقعد على البلكون، بس هلا شتاء وبرد. سو بتعرفي a good way to go about it. قبل باللوك داون القديمه كنا نطلع على السطح، طلعنا كراسي وقعدنا على السطح فوق فعلا. هيك. ايه كنا نلعب عليها. هلا اللي بيحبوا يعملوا اكسرسايز وما قادرين يظهروا، اغلبنا عايشين ببنايات في دراج، فينا نطلع وننزل على الدراج. اذا البيت يعني صغير ما في الواحد يمشي فيه، يعمل هيدي انه اوكي let me just 10 15 minutes 20 minutes اللي هي نطلع وننزل على الدرج. sometimes في ناس اللي برات بيروت فيهم يظهروا حوالين بيتهم يعني. مظبوط، يا يتمشوا. او حتى في كتير هلا على السوشيال ميديا بيعملوا لايفز وبيعملوا اي جي تي فيز كله انه يا اكسرسايزنج، يا رقص، وانه في يا ضل في اكتيفيتي يعني يا تبعتها مباشرة. exactly. بدنا نمشي حالنا. we have to be smart. ري هلا هيدا الوقت I think it's the time for creativity. be creative قد ما فينا لحتى هيك to manage هالوقت اللي يعني صعب، ما unprecedented. ونحن يعني العالم كله عم يشكي من كوفيد ولوك داون، نحن كم مصيبه عنا. كم مصيبه صار في جد يعني اجتنا. yeah. فبدنا ناخذ نيشان بكره بالكوبينج وبالريزيلينس يعني. يا لازم عشان بدنا نعلم الناس نصير شو يعملوا. ايه ايه. All right, so next question. How can we promote our skills during lockdown? promote our skills in what specific ما محددين. No, مش محمد. No. ايه بس هون this is the time for skills building. مثل ما قلنا انه صار عندنا وقت زياده. اذا الواحد عم بيتعلم شغله يخصص له وقت يطبقها. you cannot just read, you cannot just listen. الواحد بده يكون determined انه انا بدي طبق اللي عم بتعلمه، يعني ياخذ نوتس. مظبوط. برجع بقول نحط نوتس بالاشياء اللي بدنا نعملها. we need some direction، يعني بدنا رود ماب لنقطع هالايام اللي جايه. يكتب الواحد الاشياء اللي بده خلص يحط راسه فيها لحتى يصير هيك يطورها to get the hang of. اوكي، في كمان سؤال تاني، كيف منعصب على الولد الصغير وزوجي؟ بفتكر we already answered this question before، انه كيف ما نقدر نعصب على our family members ونحكيهم ب a polite way ونتفاهم معهم ونقدر نتواصل معهم بطريقة انه بس تعرفي ري ايه. we didn't mention انه نحن لحتى نقدر نكون عم نحكي مع الفاميلي ممبرز برواق، اول شيء بدنا نهدي حالنا. اذا نحن معصبين يعني الست اللي عم تسال she cannot be polite اذا هي كثير منرفزه. هون بدها تاخذ a step back، تقعد تعمل هيك deep breathing، تروق حالها لحتى تقدر to approach things in a calmer way. if she really is مهريه let her demand some time alone. تحط ابنها مع زوجها تقول له انا فايته اتحمم، تعبي البانيو وتقعد مثلا اي هوب يكون عندها مي، تقعد ربع ساعه just هيك to pamper herself. لان اذا really ما عندها tolerance she cannot do it. هيدا بدنا نعبي بنزين ونهدي حالنا and to think I will approach them positively. انا رايقه انا رايقه انا مبسوطه. انت بتعرفي شو the trick is بهالوقت انه to use humor. يعني ما ضروري نكون عم نعصب لما عم نتضايق من هيدا، ناخدها بضحك ناخدها بمسخره، لانه هيدي I think it will break whatever tension في حوالي كثير بنضحك اكثر. ايه. yeah. كمان حدا سأل how to control high tone with people. How can you control؟ هلا ما حددوا إذا هن to control their high tone ولا the other person، بس I know for a fact if you want to control the other person's tone لازم أنت دايما تكوني رايقة معهم لهن to feel the vibe, to feel the vibration in the room. وكمان يرجعوا you know yeah. sometimes تستفزيهم. إذا واحد عم بعيط عليكي وأنت عم تبتسمي بعرف بنرفز أكثر. what is advised إذا حدا عم بعيط تعلي صوتك أنت كمان معه. انه شو انه اذا بدك يعني فينا نحلها بمشكل، بس انا بفضل نحكي برواق. يعني بتعلي للتون تاعه وبترجعي انت بتوطي. let's talk about this برواق اذا بتريد. هون عرفتي بتطلعي لي، لان ريلي مرات
يستفزوا. اذا واحد منكرز كثير وانت عم تطلع فيه وتبتسمي it doesn't work sometimes. Yeah. Yes, وبفتكر last question and we'll end the live. بطلنا نعرف نحكي. Okay, how do you cope with loneliness if you live alone? Oh, that's a very tough call. هلا انا بعرف ناس لما عرفوا في لوك داون عزموا حدا يجي يقعد معهم live in، انه خلينا بنقطع هاللوك داون سوا لحتى يمضوها، والا it really is a tough call. The person is left with التكنولوجي to connect مع العالم، يعني يصير يعمل هول الفيديو كولز وهيك بس لحتى ما يكون لونلي. and اكثر شيء بيساعد انه يكون عم يشغل حاله work on a project، يحط براسه انه بدي ساوي اشياء لحتى يحس حاله مشغول كثير مش فاضي لحدا. This is what sometimes happens. So let's shift the notion of being lonely to I'm alone, I can make use of this time. بركي مع انه صعبه، ما بقول سهله ابدا، بس we need to work around it. Use your time wisely. وهلا it's the best time to do anything you've ever wanted before. Read, listen to music, find a new talent, a new skill. ومثل ما قلتي قبل apply that new skill. عن جد live يعني try to understand who you are and befriend yourself. أنا هيدي for me this is the most important thing، لأنه معودين دايما حسب كمان اللبنانية دايما around people نضل في action وعائلة you know what I mean. So it's nice to stay alone، نكون شوي هيك individualistic، نقعد مع حالنا ونشوف عن جد شو منحب. ويبلش bucket list. Once this is over what will I do? Yeah. هلا في حدا عم يسأل how to remain positive، كأني عم شوف how to be positive without writing those notes. Being positive is not something straightforward، بدها شغل. It requires the person to vow، يقول أنا خلص I will do my best إنه فكر positively and to put myself in a positive state. Smiling can help a lot. يعني you can't be too negative if you are smiling all the time. So هيدي the first notion of being positive إنه to هيك embrace هيدي الفترة. So we need to work على نلقط حالنا whenever عم نفكر negatively نقول red flag. This is not how a positive person behaves. So يضل الواحد كل ما عم يلقط حاله يقول if I were to be a positive person what would I be thinking now? What would I be doing now? مثلا كمان هيدي it's work in progress. It's not كبسة زر on I'm positive. It's a mental skill كمان. You have to work on it to achieve it and it takes time. طيب I hope we covered it all. أنا كثير مبسوطة، في ناس مبسوطين. يعني I thank you again for inviting me today. Thank you very much for your time, for your valuable time, and it was a good live. We covered a lot of things that everyone I guess was struggling with and wanted answers to them. Yes. بدها صبر. هلا بنقول انه we need to increase our tolerance لحتى نقدر نكمل. So هلا we are honing the skill for distress tolerance. Okay, وبركي نغير the way we're looking about it. وانا I take this opportunity هون to acknowledge you. انتو be brave بيروت على this beautiful project اللي عاملينه. شابوبا صراحة، بهنيكم كلكم. I'm really happy إنه قدرت سوي هيدا الشيء معكم. أوكي، لأن to be resilient بدك تحسي supported by a community and there you are. So thank you. Thank you so much for your support and your kind words. That means a lot. It keeps us going. حبيبتي لا keep going. بتعقدوا. Thank you. يلا سلمي لي على الكل عندك and thank you for كل اللي كانوا عم يحضرونا. And bye. Have a great night. Have a good evening. Bye. Bye.